Aïcha Ben Aboud, la wilaya de Mostaganem. J'ai 23 ans. Je suis laborantine de santé publique. بديت في سن مبكر، بديت كان في عمري j'avais 10 ans. J'avais 10 ans. غنيت أنشودة، ماشي أنشودة، محفوظات. محفوظات لا في ال primaire. الشاب بلال فنان كبير، نحييه بالمناسبة ونقول له إن شاء الله نكون من ضمن اختياراتك وربي يوفق الجميع إن شاء الله. الازرق سعاني، كي لابسه الازرق اليوم. مرحبا، ارواحي، كي دايرة؟ Ça va الحمد لله، وانتم؟ Bien. Ça va très bien. En forme؟ Ça va الحمد لله. كي داخله عند بلال سموك هكا؟ عايشه بن عبد. عايشه، écoute-moi، هيا روحي، بلال راه يستنى فيك، فرحينا وجيبي لنا اخبار شباب. عايشه عايشه، écoute-moi، bye bye. السلام عليكم. اهلا انيسه. الله يسلمك. كي دايرة الدعوة؟ Ça va الحمد لله، وانت؟ هاكي شوية كي شوية. Ouais, obligé. فيها، Obligé. فيها، Peut-être. فيها. Ouais، بصح ما كان ديروا هكا كي تغني مع حباباتك. يسلمك. Ça va شويه؟ Ça va، وانت؟ اش غديري لنا؟ غنغني لكم. اغنية زعما؟ وهران. وهران. وهران ان شاء الله. هيا نبدا روحي. استخبار ومن بعد وهران. ها ابن عمي قاعد ديروا استخبار توما. ما تبغيش ما نديرهش. ما نبغيش استخبار، غادي نقول لك لا. هيا صاي، وهران direct. لا، ديري استخبار. ليام عديتهم مار، ليام عديتهم مار، وسبب مرضي غبينا. هيا ديري لي اغنيه، تدخلي في اغنية direct هكا. وهرن وهرن وهرن، رحتي خسارة، هجروا منك ناس شطارة. يا وهران رحتي خسارة، هجروا منك ناس شطارة، قعدوا في الغربة حيارة، والغربة صعيبة وغدارة، قعدوا في الغربة حيارة، والغربة صعيبة وغدارة. يا فرحي. مليح مليح مليح. ما قالولكش باللي بلال واعر بزاف في الاختيار ديالو؟ انا عجبتيني. الله يسلمك. بصح وين راكي انت يا دارنا؟ عجبتيني بزاف، هذيك هي اللي خسرتيها، هذا الخانات هذه ديري لي 1000 خانه في phrase واحدة، هذه تقلعيهم لي ان شاء الله. ان شاء الله بربي. هيا روحي، راكي معانا انت. ميرسي، يعطيك الصحة. ربي يحفظك. Bon، ستريسيت شوية، c'est normal، ما هو قال لي راهي باينة عليك، بصح فاتت، ça va. ان شاء الله نكون عند حسن اختيار وان شاء الله ونتوفق ان شاء الله باذن الله. هذه ال candidate انا franchement عجبتني، والله عجبتني، هذه تنجم تروح بعيد. عندها هكا quelques défauts، mais بصح يتصلحوا تاع البداية تاعها، وان شاء الله نشوفوا معاها جديد، ان شاء الله تاني تكون هذه سلاح لينا نحاربوا به ان شاء الله.